عليكم. حنا وصلنا للبلاصه فين بغيت نجيبكم اليوم. بلاصه سميتها مرطيشه، هي في النواحي ديال مدينه تازه. وبعدا هذا هو الاوتفيت باش جيت ندير لكم داكشي ديال اليوتيوب. هذا هو الاوتفيت ديالي كي جاكم. ومهم كنتمنى انكم تستمتعوا معايا في الفلوق. المهم نوريكم شويه من الطبيعه. دابا نمشيو نتغداو وعاد نكمل لكم الفلوق. عافينا نتغداو، صوبنا الكوكوط في الدار. على اولين اننا نتغداو في الدار سلقنا جبناه معنا لهنا. وهذا المنظر اللي غيكون قدامنا. حنا جينا هنايا بعدا لهاد البلاصه هادي، يعني ما فيها حتى شي حد، ولكن كاين واحد المنتزه هنايا اللي فيه يعني كراسه والطبالي فين تجلسوا.
المهم هذا هو التالي ديال الفيديو. هذه هي مرطيشه. صراحه بنادم اللي بغى هكا يرتاح نفسيا، وصراحه ماشي ضروري انكم زعما تمشيو باش تضيعوا الفلوس ديالكم ولا تمشيو لشي بلاصه زعما اللي فيها تضيع الفلوس وما عرف شنو. يعني ممكن غير الطبيعه بحال هكا ودوزو وقت اللي هو زوين بزاف صراحه. والله الا واحد الراحه نفسيه حسيت بها من بعد هاد الخرجه ما نقول لكمش. هذا هو التالي ديال الفيديو. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم واستمتعتوا معايا ودوزتوا معايا وقت زوين وانتم ارتحيتوا، واخا غير مر التليفونات ديالكم ولا مر البيسيات. ودابا انا نقول لكم السلام عليكم حتى نشوفكم فيديو اخر. باي باي.